عندك 1000 دينار. نعم حبيبي، دلع. خاف ما عندك. لا، شو السالفة؟ والله لو عندك اكثر شرطين. مشكور حبيبي. أنا عايش عمري لأجلك، لا تظن بيوم أزعلك. شلونك وردي؟ شلونك زين؟ طبعا مشكور على مساعدتك، وهذا المسواق لك. انت بيا صف؟ صف الخامس. هسه الوقت متاخر والجو بارد، راح تمطر. اذا اساعدك بشيء بسيط تروح للبيت؟ وعد ما تظل هنا، تروح قبل للبيت، وهالمسواق تاخذه وياك، تمام؟ محمد تمسح.